أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا ويخشونه ولا يخشون. وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول بكل
شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.